أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض. ومن